واش فراسك بلي أرخص استشارة عند محامي كتبقى ديما أرخص ب100 مرة من أغلى دعوة قضائية؟ بزاف ديال الناس كيمشيو عند المحامي حتى كيطيح الفاس في الراس وكيوصلوا للمحكمة، ولكن الحقيقة هي أن قوة المحامي الحقيقية كاينة في الوقاية، قبل ما يوقع المشكل، قبل ما تسيني أي عقد شغل، قبل ما تاخد قرار فصل أجير، أو قبل ما تدخل في شراكة تجارية معقدة. استشارة قانونية بسيطة تقدر تبين لك ثغرات ما شفتيهمش وتحميك من ضياع الملايين وسنوات ديال التجرجير في المحاكم. المحامي ماشي هو اللي كيخرجك من الحبس وبس، بل هو المستشار اللي كيبني لك خطواتك على الصح وكيحميك من الفخاخ القانونية. تذكر ديما، خسر ثمن استشارة دابا باش ما تخسرش رزقك كامل غدا. استشر قبل ما تقرر، وتبع صفحة Le Comptable باش ديما تكون ضابط امورك بذكاء.